السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمه. راني جيت اخوتي العروبيه، رجعت للعروبيه، رجعت للمحيط ديالي اخوتي اللي كان عندي الاول ديالي هذا. وخرجت الشتا حيت كنت بانيها بالعود وجات الشتا ريبات اخوتي. راني عاد بنيت هاد البويت، انا غنوريه ليكم. دخلت ليه الحويجات اخوتي عاد ديال الفراش، وشي الاخر حاطاه برا. تنبني تاني شي بويت اخر ان شاء الله، وعاد ندخل حويجاتي كلهم. يعني بويت صغير اخوتي دخلت ليه الحوايج، تنعس فيه انا والدراري، تنطيب فيه كلشي فيه. غنوريه لكم اخوتي. ها نتوما لا لاحظتوا اخوتي ورايا، ها درنا بالغيس وبالعواد. ها نتوما اخوتي، ها الحوايج دايرهم هنا، ها المواعن، الحوايج ديال البوس. ها نتوما اخوتي البويت صغير، انا حاطه كلشي هنايا. ها الحوايج الاخرين اخوتي فين محطوطين برا، حاطاهم برا. ها نتوما تحت من واحد الشجرة ومغطياها. تنبني اخوتي ثاني شي بويت اخر ان شاء الله، وعاد ندخلهم. تحياتي لخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي المتابعة ديالكم ليا. تنطلبكم اخوتي ديروا لي like، abonner، partage، الله يسهل عليكم اخوتي. وخو اختكم فاطمة، راني محتاجه اخوتي المتابعة ديالكم واللايكات وال partage. هادشي اللي غنقول لكم اخوتي. ان شاء الله المحيط تنبنيه وغادا معكم خطوة بخطوة ان شاء الله تشوفوا كلشي. ها نتوما هاد البويس راه كلشي فيه. ها الحوايج دايرهم في هاد الكراطن هنا، هادو ديال الفراش دايرهم هنا. وهادشي اللي كاين اخوتي. المشاهدين لاباس عليكم؟ شي بخير؟ اليوم جيناكم في فيديو جديد. مشينا عند عمتي وطيبنا عندها هو الخبز فينا هو. انا باغا ندوي معاكم، توحشتكم بزاف. توحشتي؟ وشحال هادي هضرتي معاهم؟ اه. السلام عليكم. وهذا هو الفيديو ديالنا خوتي، هنا سهلة. ديروا لنا j'aime اخوتي باش يطلع الفيديو، الله يسهل عليكم. ديروا j'aime وقفوا مع اختكم فاطمة. ديري j'aime وقليبات. تحياتي لخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي المتابعة ديالكم ليا، والسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله. خوتي ديروا قليبات و like. ها انا مالك؟ الشمس راه قريبه تروح. ها نتوما خوتي عجنت الخبز ومشيت عند مرت لوسي طيبتو، انا باقي ما درت لا فران لا والو. ها هو الخبيز طيبتو فران ديال العواد، ونوريكم الاجواء هنا كي دايرة. بلاتي.